السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. اخواني، حكومة الامارات قالوا لي ما حد درى عنك، مطرشين مليون رسالة، مليون بلاغ. حضروا حسابي في تويتر اول شيء، ورجعت فتحته عنادا لكم. الزين، يقولوا لي في ناس من المواطنين مستمع الاماراتي قالوا لي مشكلتك انت مش مع الحكومة، مشكلتك مع اهلك. اوكي، انا معاكم حق. اذا مشكلتي مع اهلي وانا يوم كنت في الشارع مثل ما ذكرت، ما يقولون الوطن مثل حضن الامهات يحتويك. زين، اذا اهلك يعني مش معاك، الوطن لازم يحتويك، صح؟ يا اخي خلوني مثل ما تقول يا اخواني، شفت مجاعة اللي في الدول الثانية؟ والله العظيم انا كنت عايش في الامارات مثل ما الناس عايشين في المجاعة في الدول الثانية. وانا يا اخواني انا ما طلعت من الحكومة قصر صوب الشيخ حمدان ولا من الشيوخ. هذا الشيء يسمونه كبر. انا بغيت منهم يا اخواني غرفة يحتويني انا وعيالي. انا غرفة بغيت بس عشان اسكن، سكن طارئ، اي شيء. فهمتوا علي يا اخواني؟ بغيت اشياء بسيطة ما وفروا لي يا اخواني من الحكومة. والناس انا في التواصل الاجتماعي في ناس من المواطنين، اي واحد يتكلم عن حالته هو فقير وهو اللي متعرض للظلم، اشوفه يختفي. ليش؟ هاي الحكومة ما في شيء، ما في دعم للمواطنين الفقراء، ما في دعم مثل ابسط الاشياء مثل الوظائف كالسكن. هالامور ما عندكم، لا تقص علي. اللي يتكلم عن هالامور اشوفه يضيع، يودونه. ما في برلمان يمثل الشعب الاماراتي. لو كان فيكم خير خلي في برلمان يمثل الشعب الاماراتي وتطلع الفضايح. زين، وانا ليش ابغي اشوه صورة بلادي؟ يعني انا جالس مكان الحين اتكلم، اوه ما اعطوني بيت، ما لو انتم اعطيتوني اقسم بالله ليش بتكلم؟ انا تبهدلت 13 14 سنة متبهدل. يعني فيني قهر في قلبي وفي دموعي يعني تنزل. عشان شي انا اتكلم في هذه المواضيع، ومنو يتجرأ عشان يتكلم؟ يا اخي انا مستانس الحين بتكلم عن الامارات وهذا وهذا، عن هالمواضيع. والله العظيم اني انا مش مستانس اني اتكلم في هذه المواضيع. كل واحد له غيرة انه ما يحب اني يتكلم ببلاده بهالمواضيع، بس انتو اجبرتوني اني اتكلم في هالمواضيع. تغلقون حسابي، تقولون هذا الانسان مش مواطن، هذا الانسان كذا، هذا الانسان كذا. في مواضيع ثانية ما بغيت اتكلم. انتوا لو تبغون بتسوون، يعني مثل ما انتوا قبل فترة كنت بريتوا من الدول الثانية، يعني ابسط الدول الخليجية مثل قطر، يعني تكلمتوا عنها بسوء. اكيد المواطنين بيصدقون هاي الحكومة. اذا انتوا تبون تشوهون سمعة شخص تقدرون. دخلت مثل ما تقول في تيك توك، في تويتر حاطين صوري او انا هذا خاين الوطن. زين، لو انا خاين الوطن اقسم بالله انا ما يهمني هل من الاخوان ها كلهم مثل ما اعرف انا شو مواضيعهم. انا ما امثل ولا شخص من الاخوان، انا ما امثل اي شخص يقول لك والله انا ادعم مثل ما تقول في ناس مواطنين اللي طلعوا ندعم، نحن مش مع الحكومة عشان دعمت اسرائيل. انا مش من هالمواضيع. في اشياء هم صح يمكنهم، بس انا ما طلعت من الدوله بهالمواضيع. انتم تتكلمون عن الحق، ليش تقولون هذا من الاخوان، هذا كذا، هذا قولوا الانسان، هذا الانسان كان يوعان، ما محصل وظيفه، والظلم من اهلي، محصل ظلم من اهله، ما في حكومه واقفه وياه. هذا الانسان عشان شي طلع من الامارات. يتكلمون بهذا الشيء، يتكلمون شيء الصح. اقسم بالله اني متبهدل، لا اكل محصل، لا بيت نفس الناس، لا غرفة. انا وعيالي كنا متبهدلين.
أنتم تقولون حكومة، حكومة، بعد ما أنا حرقت الجواز، أوكي، بعد ما أنا حرقت الجواز وصلت لي تهديدات، تعرفون التهديدات من وين وصلت لي؟ أو أنا منيبك ما أدري كيف، ما أدري شو، أنا منو وياي؟ الله سبحانه وتعالى معاي، يا ويلكم منه، يوم القيامة تجتمع الخصوم، أنا إنسان فقير قاعد حالي، أنتم تهددوني؟ وشيء ثاني، ناس يتكلمون عن قبيلتي المازمي، أنتم تعرفون المازمي، أنا المازمي الوحيد، وتعرفون أصل المازمي من وين؟ هم رجال، هم اللي يتكلمون، ما يهمني لا شيوخ ولا هذا، لو عندكم واسطات عندكم هذا، مثل ما تقول على أعلى ما في خيلكم اركبوه، وأنتم تعرفون شو معنى هالكلام، زين؟ المازمي تاج راسكم واحد واحد، أنا تكلمت عن الحق، لو أنتم تعرفون الحق كان مشيتوا عليه، وأنتم تتكلمون عن الإسلام، زين؟ أنتم تقولون هذه الدولة دولة إسلام دين، زين؟ امشوا على الدين الزين، امشوا على الدين، تقصون على الناس المواطنين، نحن دولة إسلامية وهذا، زين حسوا بالمواطن الزين، شو؟ حسوا بالمواطن، أنا خوالي أكثريتهم أعمامي أكثريتهم في الجيش خادمين هالدولة، وأنا مواطن جواز جنسية وبحكم القانون والدستور، لاني مجنس ولا من هالكلام، زين؟ والمازمي هالقبيلة قبيلة رجال، زين؟ بغيت اوصلكم هالمعلومة بس، واللي يبغى يجابلني يهددني في تويتر، شفتك من مكان وهذا، تعال، لو انت رجال طلعت من ظهر ريال تعال جابلني، مو مشكلة، من ورا التليفون لا تتفلسفون على راسي، ولا تتفلسف، انا ما بحب اتكلم عن الشيوخ، انا ما احب، انتم كل شخص يعرف هذا الانسان من هو، والشيخ الفلاني من هو، وانا تكلمت عن شيخة مارها قبل فترة، انتوا كنتوا على حق ما مسحتوا فيديوهاتها، اول ما تكلمت بعد اسبوع فيديوهات شيخة مهرة انحذفت من مواقع التواصل الاجتماعي، وتكلمت عن شيخ عيسى واللي كان يعذب الافغاني، اشوفه اختفى، ليش اختفيت؟ انت على حق، وهالحكومة زينة ما بتستر عن الناس وناس، زين؟ انا بس معي الله سبحانه وتعالى، اهلي فيهم خير، انا تكلمت في هذا الموضوع ما فيهم خير، في ناس من اهلي تريتهم ما فيهم خير، ليش؟ إن في من العوائل في مشاكل عائلية صارت لهالمواضيع، ما يهمني أي حد، وإذا تبوا تتكلمون ما في حقوق إنسان تظل موجود، وأنا ما ذكرت يوم أنا كنت صغير شو صار لي، أنتم تقولون الحكومة واقفة وياك، كان وقفت معي، ما طرشوا لي تهديدات، ما طرشوا لي كلام، وهذا الجواز اللي يوم أنا حرقته يا إخواني، هذا الجواز ما له قيمة في الإمارات، هذا الجواز يسفرك، يوديك مثلا البلدان الثانية الأوروبية، يوديك أمريكا، أوكي الجواز يسفرك، بس أبغي هذا الجواز يخدمني في البلاد، أنا شو أبغي؟ ما عندي ولا درهم في مخباي، ليش أبغي يسفرني دول الثانية؟ أكثرية المواطنين يصيرون أذربيجان ويصيرون الدول اللي تحت، لأنه ما عندهم مادية، من اللي يصير بريطانيا وأسباب الشيوخ. إذا هذا الجواز رقم واحد مثل ما تقول أبغى يخدمني في بلادي، أبغي أعيش معزز مكرم أنا وعيالي، يعطيني أبسط الأشياء، زين؟ والله يرحم شيخ زايد، هذا هو أبوي الوحيد، وشيخ زايد الله يرحمه، غير هالكلام ما عندي، سبحان الله، والله سبحانه وتعالى معي، السلام عليكم.